هذا عنب شوفوا. هسه جهزت كل الغراض. شوي مالتنا بالطاوة. جهزنا حبشكلات من توب ماركت وراح نروح نشوي، بس وين نشوي؟ راح نشوي باجمل منطقة بدياله. هسه جهزت كل الغراض وراح انتظر الولد حتى نروح للسفرة. حيو حيو السيد حيو. وين كنتوا وين؟ هسه جهزنا حبشكلات والجنطة ترستها ورايحين وين؟ المنصورية الجبل. وقبل ما اطلع للسفرة لازم نحوش عنب. هذا عنب شوفوا، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. ايدك ابو نجم، عاش ايدك، يخبل. الا ب 14 شده اليوم، الا ب 55 شده. اويلي اليوم وين؟ اليوم وين؟ على الكتيبة منصورية الجبل. تابعونا. هسه كملنا التجهيزات وراح نتوكل نطلع. ابو علي محضر لنا الشمسية والامور طيبة فوق. ابو علي تعبناه اليوم، تعبناه. يلا شباب يلا رتبوا الوضع، هذا المكان full درجه اولى. وين اكو هيك مكان وهيك جمال؟ يابا شجواء يا يابا. تخيلوا هنا نصب الشمسية وهنا راح نشوي وهنا الماي. اول شيء نشعل النار. هسه ابو علي نصب لنا هاي الشمسية. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. اليوم الشوي مالتنا بالطاوه. هاي الطاولة الثانية وهاي الطاولة الاولى. بعد عناء طويل هاي شاطه شوطه محششه منها. وهسه بعد ما كملنا سفرتنا صار وقت الغروب والاجواء محششه منها. حيا ابو نجم. ايوه الدوم. الاجواء full ال full. full والله العظيم الاجواء عالمية. شوف هذا وقت الغروب يخبل. شبابنا الغوالي شلونكم؟ شو اخباركم؟ شلون الاجواء هنا بمنصورية الجبل؟ والله الاجواء حلوة. full؟ انا من بغداد. كل الهلا بيك. دائما من اجي امر هذا المكان. حياك حياك حبيبي الله يحييك. حيوا الشباب حيوا. الاجواء حلوة. تونستوا؟ تونسنا full. يعني الاجواء محششه منها. اي والله full فصول. ديالة حلوة بس الاعلام شوية ضعيف بها. من خلال الاعلام مالتك ان شاء الله واعلامنا راح نوجه صوره ايجابية عن محافظة ديالى وقضاء المقداديه. شيت بسرعة شيت. هذا ال vlog قبل محرم الحرام بيوم. نسأل الله أن يديم الأمن والأمان على محافظتنا الغالية، وإن شاء الله راح تشوفون فيديوهات هواية خلال محرم الحرام بنقل صورة إيجابية عن أهالي ديالى وعن أهالينا في كل الأراضي.